محمد وصي الله من الصف الثالث هو يخطب في موضوع القرآن الدستور الإنساني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده محمد النبي الأمي ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. صدق الله العظيم. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه البخاري. حضرة رئيس البرنامج وأساتذة الأفاضل وزملائي في الدروس، إني قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أود أن أسعد بتبيين فضائل القرآن، وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الفضلاء والكرماء، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. والقرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. والقرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية. والقرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس بما في الصدور. فلماذا لا تتلو القرآن الكريم؟ فلماذا لا تعملون على أحكام القرآن ومسائله؟ فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. ولكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من الناس وكثيرا من إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقضون أن يتلوا جزءا أو آية من القرآن الكريم للبركة واليمنة بالإضافة إلى ذلك. لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقى القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي الكريم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها السادة والحضور، فيا إخواننا في الله، إن رسولنا صلى الله عليه وسلم يدعونا بهذا المثل إلى القيام بحفظ القرآن المجيد، ويرغبنا فيه، إذ هو روح حياتنا ونور هدايتنا. المستمعون، هذا هو القرآن المبارك الذي أعلن الله تبارك وتعالى صيانته، وقال في كلامه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهل يسكن رجل تحت السماء بعد إعلان هذه الصيانة أن يستطيع ضياءه ودرسه ويطيق محوه ويقتدر على تحريفه وتبديله؟ فيكون الجواب: لا أنتم تعلمون. فرأى العالم رأى العين، وشاهدت الدنيا كلها ثورة كبيرة ضد هذا الكلام المقدس في أزمنة مختلفة، ولكن فشلت كل ثورة، وبقي هذا الكتاب
أي القرآن الكريم مامونا محفوظا مفيضا نورا، ويستمر إن شاء الله هكذا إلى قيام الساعة. ولن تلد رجلا نابغا يستطيع ضياءه وتحريفه، وكيف يتوجه الناس إلى المحو والتحريف، هذا يبعد عنهم كل البعد. والقرآن تحداهم جميعا، والقرآن تحداهم جميعا، والقرآن تحداهم جميعا. هذا هو القرآن المبارك الذي أعلن الله تبارك وتعالى صيانته، وقال في كلامه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إخواني، إلى أين نذهب؟ كم مدة نتغافل عن القرآن، ومتى نلتفت إلى الله وإلى كلامه؟ تعالوا إلى كلمة التوحيد فنتضامن ونتوحد ونكون محببين لدى الله. وبذا أختتم